بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. الحلقة اللي فاتت اتكلمنا على الدرين هاي ليفل وعملنا له موديلنج. طبعا ما كملناش الموديل لان ملوش داعي، احنا خلصنا الجزء ده مع الجزء ده. دي الاجزاء اللي احنا خلصناها. تمام. الهدف منها ان احنا نتعلم بس نعمل الدرين، نرسمه ازاي، السلوب بايب نعملها ازاي. اتعلمنا امر كرييت سيميلر، واحنا شغالين بنعمل تشينج سلوب وسلوب داون، وبنغير السلوب من هنا. ده رمانة الميزان بتاعة الدرين. تمام. الحلقة دي ان شاء الله هنبليس الاير تيرمينال ونعمل الكيبل تري. طيب نفتح الفيو بتاع الاتش فاك في. طبعا المعماري هنا انا عايز اعمله هفتون، اروح ادي المعماري، اغير بس كل اللاير بتاعته، خليها كلر 8، بتك شيفت يعني باجي هنا كده واتك شيفت على اخر واحده، اتك على اخر واحده، وبعد كده يعني كده عمل سيلكت عليهم كلهم، بعد كده بغيره ابلاي كده بقى ايه، كلر 8. بعد كده اعمله هاف تون يبقى بالشكل ده. عايزين نظهر بقى ايه الاير تيرمينال ونخفي بقية الأنظمة. تمام. نلود الفاميلي بتاعتنا. طبعا دي الفاميلي الجينيريك بتاعت بتاعت اوتوديسك، نلودهم. طبعا هما كده نزلوا معانا. عايزين بس نشيك تشيكة سريعة هنا. ممكن اغير بقى ما بفضلش اللون الاسود ده في الشغل، خلينا عادي خالص. دي الحاجة اللي عندي ما بين سبلاي و اكزوست او ريتيرن. تمام. ودي المقاسات. طيب نظهر السيلينج المفروض ظاهر. تعالى كده نحط اير تيرمينال، سيستم اير تيرمينال. احنا عايزين حاجة زي ده كده. هو طبعا 60 في 60. ممكن نعمل حاجة حلوة. نروح على الكاد، ونسميه اير تيرمينال. طيب كده فتحت ايه. انا عايز اخلي بس اللي موجود ايه، مخارج الهواء فقط. طبعا في مشكلة في الليارات هنا. احنا عبال ما ننضف الرسمة ونخلي مخارج الهواء بس، هي كام سي اف ام والكود بتاعها. نوقف الفيديو شوية. طيب نكمل. احنا ما خدناش وقت كتير. هي طبعا عشان الليارات ديت مع بعضها، ليار الكتاب عموما مع بعضها، فايه الدنيا زي ما انتم شايفين كده كله مع بعضه. فاحنا ما يهمناش غير ده وده وده. تمام. وطبعا الجدول ده ممكن نعمل له زي سكيل، وين سيف. نروح على الريفت او ناخد الباص الاول، نروح على الريفت، انسيرت، امبورت كاد او لينك كاد ايا كان. هو ده current view only
preserve visible millimeter. ونalign الكادة لما تنزل دي الكادة الجديدة، ده الاسم بتاعها. ونalign ده مع ده وده مع ده. نخفي بس ايه، نخفي المعماري ونخفي الاركتكشر ونعمل لده بيم ما تنساش، وتقول له هنا ما تسلكش على الحاجات دي. طيب تعالى الاول نتعرف على المخارج اللي عندنا او انواع المخارج اللي عندنا. ده مثلا هنسميه بنفس الاسم، هو كام في كام؟ النك 6 في 6. ده الفيس سايز والنك 150 150. بكل بساطة. تعالى التاني 2 التايب دوبليكيت 2 10 في 10 اللي هو 250 في 250، مش 9 في 9 طبعا. تلاتة 3 و4 و5. 3 12 اللي هي 300. انا كده غيرت الاسم، هنا بغير الايه، المقاس. 3 4 الأربعة كام في كام؟ 16 16 16 اللي هي 400. وبعد كده اس دي 5 اللي هي 18 في 18 450 450. كده احنا خلصنا ايه، السبلاي. تعالى نوزعهم. ادي الاين، طبعا انت عايز تجيبه في بلاطة، ممكن نعمل موضوع الفاين تيوننج ده بعدين، ان انت تجيبه في نص بلاطة وتطلع لوك اب سيلينج سي 4 والأربعة. ممكن عشان اكبر كذا حاجة اعمل مالتيبل. طيب خلينا في الجزء بتاعنا، خلينا في الايه، في الربع اللي تحت ده. ده 3 ماشي، نظبطها بعدين. تعالى نعمل كمان الريتيرن create similar. ده return ودي التايب 1 2 3 4 وابتدت من دي ار دي
ار دي او اي جي. تمام. ونك 150 في 150. متنساش تغير المقاس. تمام. اللي بعده 2 ودي 250 ودي 250. لحد ما نخلص الباقي. طيب احنا خلصنا الباقي. create similar مثلا الريتيرن. طبعا ممكن ايه يعني في الشوب دروينج بنشوف التوزيعات بتاعت التوزيعات دي valid ولا مش valid. تمام. ده حمام المفروض طبعا بيبقى بتحطه على العين نفسها، بس بغض النظر حاليا اي جي 1 ده في حاجة مش مظبوطة. هو غالبا بيبقى 30 في 30. خلينا ناخده من على الرسمة. تلاتين في 30. ده الوش اي جي 1. تمام. برضه نفس الكلام السبلاي. ده برضو نفس المقاس تقريبا، بس دي 2. ماشي. ده 300. طبعا المقاس هنا يعني هي مش متسنطرة في نص البلاطة ده في الشوب دروينج بيتظبط. في الشوب دروينج بيتظبط. فادي التوزيعات جينيريك. كل ده بنوزع في الريتيرن. كل ده ار دي 2. لحد ما نخلص توزيع المربع بتاعنا ده اللي احنا هنشتغل عليه، زائد الجزء بتاع غرفة العمليات اللي ورا هنا. فلحد ما نخلص توزيع نوقف الفيديو شوية. طبعا في شيت داينامو ممكن بيغير البلوكات دي، يعني بيشوف اسمها ايه وبيحطها في الريفت من الكاد. بيحطها لك بيحط لك الفاميلي، بيبدل البلوك بفاميلي. تمام. انا كنت عملت شيت قبل كده للموضوع ده، بس خلينا يعني نعمل ايه بالطريقه الصعبه دلوقتي. ممكن موضوع الداينامو ده نعمل له حلقه بعدين. طبعا الحاجه دي الحاجات شغل الداينامو ادفانسد، محتاج دماغ رايقه، محتاج تبقى عارف البارامترز كويس قوي، محتاج تبقى عارف الورك فلو بتاعك
وبتحاول كل خطوة فيه وبتحاول تأوتوميت الخطوة دي. ده ليفل طبعا ادفانسد. احنا بنشتغل الاول بالطريقه الصعبه عشان نشوف المشاكل بتاعتنا، عشان لما نروح للليفل الادفانسد نبقى معانا التريكات او البيست براكتس يعني. نوقف الفيديو شويه لحد ما نكمل الاير تيرمينال. هنا طبعا ظهرت لنا حاجه ان لوجيك واحنا شغالين، ان الار دي ده هو كام؟ 12 في 12 يعني 30 في 30 ده النك. الوش بقى ما بيبقاش، مش اكيد مش هيبقى 12 في 12. تمام. فاصبح كده فرض علينا ان احنا عايزين نعمل سايزنج للداتا دي. تمام. فتعالى كده نعمل تشيك سريع. جبنا كتالوج الاندلسية، بنعمل سيلكشن ازاي. هو ده مثلا بيتكلم في 400 سي اف ام، السي دي 290، وده اهو. تعالى ناخد القيم دي اللي هنعمل عليها السيلكشن بتاعنا. وده 4، يبقى كده فاضل 1 و5. او ممكن ناخد الماكسيموم من هنا. تمام. احنا خلينا نشتغل على الماكسيموم من هنا وهنغير في الداتا دي. طبعا النويز اقل من 30، من 25 ل 30. في الاس دي 1 100 سي اف ام. طيب هنروح للديفيوزر المربع. ده 4 واي بيدي في الاربع اتجاهات في الغرف الجنرال العادي اللي احنا معتادين عليه. تعال نشوف كده. بيقول لك ايه هنا؟ بيقول لك ده النك سايز. تمام. والتوتال سي اف ام، ده التوتال سي اف ام، وده عند السرعات، وده البريشر دروب بتاعه. اكسكلود دي مش تفرق معاك الا في الستاتيك كالكوليشن، وديت بتسمع لك في ديا اللي هي الالوان دي بترمز الى النويز كرايتيريا. فانت شغال في الرينج اللي هو ال30 ماكسيموم. تمام. فالمية ديت انت معاك ان انت تسلكت ده وده وده لحد 150 سي اف ام. ممكن تختار الديفيوزر ده اللي هو النيك سايز بتاعته 60 في 60. تمام. انت بتتكلم في ده، وساعتها النيك فيلوسيتي 400. يبقى الوش بتاعه كام؟ الوش بتاعه لو انت النيك اللي هي دي الداخلية، النك من هنا تقريبا، او اللي هي الجزء اللي جوه، خليها اعتبرها ان هي دي. لو دي ديت النك يبقى الوش زود 150 ملي. تمام. يعني تعالى نعمل تيبل هنا كمان. ده 150 في 150 يبقى ساعتها ده 300 في 300. ده اللي هو الفيس سايز.
طيب ال 225 وضعه ايه؟ ال 225 اللي هو هنا، بس اصبح انا مش هعرف اخد النك دي، لان هو هيديني نويز اعلى من 40 ديسيبل اللي هي اكبر من الكومفورت كرايتيريا. الكومفورت كرايتيريا بنجيبها من اشري ستاندرد 62.1. تمام. فهروح 225 اللي هو ده، النك بتاعته 9 في 9، وطبعا احنا ما عندناش حاجة 9 في 9، فهنخليها 10 في 10 اللي هي 250 في 250، وزود 150 على دول اللي هي 400. طبعا بيبقى الافضل ان انت توحد مقاسات المخرج، يعني 30 في 30 و60 في 60. ما تحاولش بقى تخلي الحاجات، تخلي الفيس سايز عندك ايه 400. ده الستاندرد، وده اللي احنا شغالين عليه. بس خلينا مع الكتالوج. الكتالوج قال لنا زود 150 على النك، فبنزود 150 على النك. تمام. ويقول لك ده ليستد، يعني المفروض ان هو بيتصنع عندهم. طيب اللي بعدها 450. 450 هنا كده مش نافعة، النويز 40. طيب يبقى ناخد ده اللي هو ال 12 في 12. 12 في 12 اللي هو 300 في 300، وساعتها ده يبقى كام؟ 450 450. اللي بعده 600 سي اف ام اللي هو هيجيبك هنا اللي هو 16 في 16. ده ساعتها هيبقى 550 اللي هي 600. طيب 900 سي اف ام ده عبارة عن ايه؟ اللي هو هنا اللي هو 18 في 18. ممكن تخلي ده 60 في 60 برضه. بالمثل بقى 100 و225 و450 و60. ده في الديفيوزر اللي ايه اللي بعد كده. ممكن نخلي ده 450. ممكن نستخدم كله 60 في 60 على اساس ان هو مش عايز افتح في الجبسون بورد، و يعني مش عايز افتح مربع هنا 45 في 45، لا هو هيشيل البلاطه ويحط الديفيوزر. بس الفكره ان انا بلعب في الايه في النيك سايز بس، فخلينا نوحد الفيس سايز على 600. و300. تمام. هنريفيزت بقى الايه، طبعا اللي احنا عملناه مش هيتغير، هو انت مجرد ان انت غيرت في الفاميلي هيتغير كل اللي موجود معاك في المشروع. طيب تعالى هنا كده ناخدهم ايه، ناخدهم واحدة واحدة. الار دي 1 ده 150 في 300، والار دي 2 250، خلي دي 300.
لا خليها 600. تلاتة 600 في 300 والأربعة 600 في 400 كده تمام. كايه ك كريتيرن. طيب ده كام؟ RD 3. ليه انا عملت كده وحطه؟ عشان يبقى واخد شكل البلاطة. بشيل البلاطة وبحط المخرج، طبعا بيوفر وقت في التركيب. SD 3. تعالى بقى ايه نراجعهم. الواحد 300 في 150، الاتنين 300 في 250، الاتنين 600، التلاتة 600 في 300، الأربعة في 400، الخمسة. طيب كده تمام. دي رقم 3. احنا بنوزع جينيريك. ما بنيجي نعمل شوب دروينج طبعا هيبقى فيه اعتبارات، يعني بتسيب مثلا بلاطتين بين السبلاي والريتيرن عشان ما يحصلش شورت سيركت معاك، واللي بيجي من هنا يخرج من هنا، الهواء ما يتوزعش كويس في الغرفه. على قد ما بتقدر يعني بتحاول تبعد السبلاي عن الريتيرن، تخلي الريتيرن عند الباب او فوق المكنه. تمام. ليه بريفيرابل سبيسز كده بتحط الحاجه بتاعتك فيه، بتحط المخارج ديت فيه. تمام. تعالى بقى ايه نخش الفاميلي. نتعرف على شويه بارامترز، شويه حاجات من دي الاير تيرمينال، دي الفاميلي بتاعت الديفيوزر. تمام. ممكن افتح ال 3 دي، هو شكله عامل كده. ده الكونكتور، واخد من الدكت هايت وواخد من الدكت ويدث. دي الايه الفاميلي تايبس. طبعا دي البارامترز اللي احنا بنشتغل عليها. مش عارف ممكن نغير على يعني نكريت واحد او لا، ممكن نكريت بارامتر، بس خلينا الاول نتعرف على الانواع البارامتر في الفاميلي هنا اللي تخصنا حاليا. فانا ممكن اجي على اي بارامتر منهم واعمل ايه اديت بارامتر، هو نوعه فاميلي بارامتر. الشيرد بارامتر ده بتلاقيه في البروجكت ويسمع معاك في الفاميلي ويسمع معاك في الجداول. بتدخله الداتا بتاعته مانيوال. تمام. وبتكريته في فايل TXT تكست فايل يعني. فالبارامتر اللي معانا ده هو عباره عن فاميلي بارامتر، وده معظم البارامترز اللي احنا بنشتغل بيها بتبقى فاميلي بارامتر جوه الفاميلي. وده النيم بتاعه والتايب ولا انستنس، يعني الارقام بتاعته دي بتتغير على التايب ككل في كل مشروع، ولا الاير تيرمينال ده بحد عينه، فساعتها يبقى انستنس. تمام. طيب البارامتر ده تبع ديسيبلين الاتش فاك، داك سايز، وتبع الدايمنشن. طب لو انا عايز اكريت واحد تاني، وليكن كريت واحد التاني من هنا بارامتر فاميلي بارامتر، وهنقول مثلا ايه اير فلو، هو تبع الاتش فاك وتبع الايه الاير فلو، ميكانيكال اير فلو. وهو ايه طيب ولا انستنس؟ خليها طيب، او ممكن تعملها انستنس على حسب، يعني لو كل ديفيوزر عايز حاجه، عايز ليه رينج معين، ممكن تدخله مانيوال او ممكن تدخله المينيمم والماكسيمم، بس مش هنستفاد بحاجه زي كده. يعني خليها طيب، خليه ثابت. احنا هنا اشتغلنا على الماكسيمم، فخليك شغال على الماكسيمم. فروقات زي ما انت شايف، يعني مش اللي هي البيج ديل يعني. كده انت كريت واحد. ادي الاير فلو. الاير فلو ده لو احنا مثلا هنروح لده
وعايزين نغير بقى اللتر بير سكند دي نخليها سي اف ام. طيب مانج بروجكت يونت اللي تبع اتش فاك ده الفلو بتاعه عايزينه بالايه كيوبيك فيت بير مينت، كيوبيك فيت بير مينت، وما تقربش. طيب تعالى نروح تاني كريات، نروح للبارامتر تاني. عايزين بقى ندخل لهم الاير فلو بتاعهم واحد واحد كده، 100 225 ادي 100 والاتنين 225 والتلاتة 450 والأربعة 600 و900. بريشر دروب طبعا انت ممكن تاخده من الكتالوج، ده البريشر دروب بتاعهم ممكن تاخده من الكتالوج بالانش ووتر جيج. تمام. كده انت كريت بارامتر للمخرج. طيب لو انا هروح هنا في الريفرنس بلان، معظم الداتا او الكونسترينز بتاعتك تبقى في الريفرنس بلان. ممكن يبقى فيه كونسترينز تانية هنا مثلا او هنا في الاليفيشنز التانية او الفيوز التانية. تمام. بس كل ما الفاميلي تبقى نضيفة كل ما هي بتبقى في الريفرنس بلان واي فيو من دول ماكسيموم يعني. تمام. طبعا السيلينج بلان المفروض ما يبقاش فيه، بس ممكن يبقى فيه، يعني ممكن تلاقي فيه وما بيبقاش برضو افضل حاجة. فانت الفاميلي النضيفة بالنسبة لك الفاميلي البسيطة السيمبل. ممكن اعمل في واظهر الحاجات المخفية هنا. بتبقى زي ايه الحاجات المخفية؟ بتبقى ممكن ريفرنس بلان، اوتوماتيك دايمنشنز لو في يعني. تمام. خليك هنا فاين. ده الويدث وده الويدث. طبعا انا مش لاقي البارامتر اللي اسمه داكت ويدث او ديفيوزر هايت اللي هو انا بغير فيهم فبيتغير المقاس. فده هتلاقيهم فين؟ هتلاقيهم في فيو من دول. طيب مش لاقيينه. هل هو مربوط بمعادلة؟ مربوط بمعادلة. الويدث 1 بيضربه في الرقم ده، واللينس بيضربه في ده، والهايت بيضربه في ده. يعني الويدث 1 ده اللي هو فين؟ اللي هو ده مضروب في معادلة يديلك يعني الديفيوزر هايت بتدخله يديلك نص الديفيوزر ده تقريبا قد ايه، اللي هو البارامتر اللي اسمه ده مربوط بالمعادلة دي. بغض النظر هو دنيته عاملة ازاي، انا عايزه في الاخر يسمع لي في الرسمة ان هو 60 في 60 لو هو كده، لو هو ايه لو هو 60 في 60 هو بس ده. انا مش محتاج اكتر من كده، ماليش دعوة بالمعادلة. امتى اروح للمعادلة والغيها او اغير فيها او العب فيها؟ لو هو مش مديني الحاجة اللي انا متوقعها في البلان. تمام. فاحنا مش محتاجين نغير في المعادلة دي دلوقتي. تمام. لو انا فتحت بقى 3 دي، لو انا عايز امسح ده كده وكريته من جديد، مسحته اهو. عايز اكريت كونكتور هنا، كريت داكت كونكتور، و بسلكت بقى الايه الوش اللي انا هبدا اكونكت من عليه. طب ده نوع سبلاي، ده نوع سبلاي. اتك على الكونكتور ده كده. الفلو دايركشن ممكن ان واوت، بس خليها باي دايركشن عشان وانت بتكونكت ممكن تنسى حاجه زي كده والحاجه ما ترضاش تكونكت معاك، ما ترضاش تكونكت مظبوط. هي بتكونكت طبعا بسبلاي اير. لو هي سبلاي اير بتكونكت بسبلاي اير. ممكن تخليه جلوبال على اساس ان هو ايه سبلاي اير ممكن يكونكت على ريتيرن اير. تمام. لو هو جلوبال يعني. بس تعالى بقى نربط الهايت، يعني الهايت بتاع الكونكتور بالهايت بتاع الديفيوزر. انت عايز الايه داكت هايت وعايز الداكت ويدث. كده انت كريته لود and its parameter value.
ليه؟ هيغير لك البارامتر اللي احنا حطيناه اللي معانا، اللي هو اسمه احنا كنا حاطينه ايه كايه كتايب، احنا كنا حاطينه كتايب بارامتر. طب تعالى كده لو غيرنا الاير فلو ده وراح فين؟ هنا لو غيرنا الاير فلو ده، غيرنا التايب بتاع البارامتر، خليناه انستانس، هيبان لي فين؟ هيبان لك هنا، بس هنا متحول بالايه؟ باللتر بير سكند. ممكن برضو نيجي في البراوزر هنا ونغير، احنا كنا غيرناه هنا في الفاميلي، ممكن نغيره هنا في البروجكت. اتشفاك اير فلو سي اف ام، وما تعملش راوند اهو، ظهر معاك بالسي اف ام. تمام، ممكن تاخد ده وممكن تاخد ده وتغير في ده، بس يعني دي ايه فور انفو. ممكن نستخدمها في السايزنج بعدين. ده طبعا ليفل ادفانسد، ان انت لو بتعمل ديزاين بالريفت، انت عايز هو يختار الروتنج ويأوتو سايز الدكت بس دي يعني مش في موضوعنا دلوقتي. الحلقه دي احنا بنتكلم عموما على موضوع الاير تيرمينال، عايزين نحطها ونكستمايز الفاميلي على قد ما نقدر. هي دي الداتا اللي احنا احتاجناها. طبعا انا ما عنديش هنا لا لينير سلوت ولا عندي، يعني ما عنديش تشكيلات. اقصى حاجه هي عندي هنا، عندي المخارج بتاعه غرفه العمليات دي. لما نجيلها خليها حلقه لوحدها كده، نعمل غرفه العمليات دي، نعمل يعني نشوف الاعتبارات بتاعتها. خليها في الدكت هنبدا نظبط فيه موضوع الايه، المخارج اللي هي البرفوريتد، ونعمل سيلكشن عليها ونتعرض للايه للتكنيكاليتي بتاعتها. يعني حاجات بسيطه كده على قد ما نقدر اللي تمشي شغلنا. الحاجه التانية اللي كنا عايزين نعملها في الفيديو الكيبل تري كومبوزيت. ممكن اسيبه طبعا في طبعا انا مش لاقي كيبل تري هنا، فممكن نعمل حاجه حلوه. نروح للالكتريكال ده، ونروح للاركتكشر اللي هو ده، وناخد ده كده، او خليها نحطها على لاير نسميها كيبل تري. كنترول شيفت سي من هنا لهنا، واعمل سيف، واروح رايح للريفت انسيرت مانج لينك. تعالى عشان نشوف الافكت بتاعها، احنا حطيناه في المعماري. انسيرت مانج لينك كات فورمات، تعالى على الارش ونعمل له ايه ريلود. طيب في حاجة غلط هنا، جراوند في الارش احنا ما اخترناش الاركتكشر اللي احنا عاملين له لودنج في الريفت. هو ده، اجي هنا سكيل من هنا. طبعا احنا فاكرين مشكلة الوحدات، هو ده اللي احنا ملودينه. تعالى نروح تاني
insert manage link cat format arch reload. هو المفروض هنا هو ظهر معايا في اللون بتاعه هو ده. تعالى بقى نشيل كل بقية الحاجات والاير تيرمينال كمان، وكده ما عنديش غير الكيبل تري بس. عايز اعمل له موديلنج سيستم كيبل تري ويز فيتنج، حاجة جينيريك كده. طبعا عايزين نظبط الروتنج بتاعته التايب، مفيش الفيتنج بتاعته احنا مش ملودينها، فتعالى نروح نجيب لها الفاميلي بتاعتها. او ممكن اعمل حاجة حلوة قوي insert load family. عايز اجيب الفاميلي جينيريك سي بروجرام داتا اوتوديسك ريفت 2019 لايبراري ايجيبت كيبل تري فيتنج. هات بقى كل دول. edit type. اظبط بقى الايه الحاجة دي. ممكن هنا على 45 خدوا 90 وهم يبقوا يصرفوا نفسهم يعني. احنا شغالين بس بالمقاس المظبوط ولا لا؟ المقاس بتاع 40، كل ده 40. طيب ممكن اسلكت عليهم كلهم على السيستم كله، واجي هنا اقول له ايه انه ده 40. تمام، فظبط كله على 40. ده كام؟ ده 60 كريت سيميلر 60. هو خدوا احنا عايزينه كتي. مش عارف التي هنا فين. في هنا كيبل تري without fitting و with fitting. خلينا with fitting ده. وخليك في التي الكبيرة نفس الكلام. تمام، سلكت على السيميلر كله، على التري كله، فلتر كيبل تريز، وخليه كيبل تري with fitting، واعمل ري ابلاي تايب. تمام، اتظبطت معانا. ده كام؟ ده 30. واخد من غرفة الكهرباء وموزع على الأوض، واخد من غرفة الكهرباء بالمقاس الكبير، وخارج موزع بتري موزع على الغرف. موضوع أبسط من البساطة يعني. طيب هو الدبس بتاعه كام أساسا؟ ممكن 10 ممكن 20، بس ده أظن إن هو 10 يعني، لأن هو مش كبير، مش مغذي غرف كتيرة يعني أو كبيرة.
طبعا بتوع كهرباء مهندسين الكهرباء هم يفيدونا اكتر في الايه في الموضوع ده. سيميلر وده في 10 ده 300. كده الطريق خلص. عايز بس اعمل حاجة صغيرة، ان انا اسيب فوقه بينه وبين الفلور 10 سنتي. هو ده. اعمل شيفت وايه وشيفت لفوق. عايز دي كده 10 سنتي. كده الطريق خلص فور ايفر يعني. ممكن نريفيزت التري بنسبة 10% مثلا 5%. كده الطريق خلص. وكده المخارج خلصت. انا هكمل الباقي. احنا عرفنا ازاي اتعرضنا لشوية معلومات جنرال تفيدنا في الجزء بتاعنا حاليا، ان احنا بنوزع مخارج هواء. اتعرفنا على البارامترز بتاعتها، نكريت كونكتور ازاي، نعمل سيلكشن ازاي. هرفع الكتالوج ده بتاع اندلسية، كتالوج جميل. وبس. الحلقة الجاية بقى ان شاء الله نخش في الاتش فاك. ليه سبقنا بدي؟ عشان تشوف المخارج هي فين، عشان لما تيجي تعمل البرانشات ما تعملش دبل ورك، تعرف على الاقل البرانشاتك فين. تمام. هنفهم ليه لما نيجي نعمل الدكت. نشوفكم الحلقة الجاية ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.